مطعم داوة اللي انفتح قبل فترة، رحت جربته، صراحة كلش عجبني هذا المكان. اول شي الكعدة مالته كانت جدا لطيفة وهادئة وحلوة، بنفس الوقت design المكان كان جدا لطيف وحلو، يعني مو خنقة واحد بصف اللاخ، لا كان مكان كلش راقي وجميل. الاكل مالتهم كان كلش طيب، يعني عجبني. الخدمة مالتهم كانت جدا ممتازة، العاملين بداخل المطعم كلش راقين، من تطلب شغلة يجيبوا لك إياها بسرعة بدون تأخير وبدون تعصب أو ما يضوجون أو ما شابه ذلك. يعني كان كل شي داخل المطعم جميل جدا، بنفس الوقت النظافة يعني جميلة، يعني انت اهم شي من تفوت المكان لازم اهم شي نظافة، هنا كان كل شي نظيف من المطعم من الاكل من كل شي. فصراحة التجربة كانت جدا جميلة كلش حلوة، استمتعت بيها. انصحكم تروحون لهذا المكان وتزورونه، واللي راح له خلي يكتب لنا بالتعليقات شنو رأيه بهذا المكان.